السلام عليكم. نهار اليوم راح تكون عندنا فطائر نتاع المقله. هنا عندنا الفرينه، عندي 4 كيسان تاع الفرينه عبات بنفس هذا الكاس تاع ليمونات هذه. عندي حليب دافي، نص كاس تاع الزيت، مغرف خميره نتاع الخبز، مغرف ملح، مغرف السكر ماشي معمره، مام الخميره ما تكونش معمره بزاف خاطرش هاد العجينه ما غاديش نستنوها باش تخمر. هنايا اش غادي ندير؟ هنايا في 4 كيلات نتاع الفرينه راح ندير الملح والسكر والخميره. نخلط هاد المكونات مع بعض. نحتاج بهذا القدر نتاع الخميره كيميائيه، نخلط كلش مع بعض. ومن بعد نزيد نص كاس نتاع الزيت، هنايا راح ندسس العجينه ومن بعد نعاود نولي معاكم. وهنايا بعد ما سويت الفرينه بسستها راح نلمها بالحليب يكون دافي، ومن بعد نمشيو نولو للحشو نشوفوا كيفاش وجدناه. وهنايا بعد ما لميت العجينه هنايا خلوها طريه، ماشي تتلهسق وانما تكون طريه كيما ها. نكونوا ديجا وجدنا الحشو، نوض نوري لكم الحشو كيفاه وجدناه. هنايا في الحشو شادرت انايا كل واحد وش يدير. انايا هنايا درت بصله قليتها، كي تقلات لي زدت معاها شويه نتاع فلفله، ودرت معاها هذا الزيتون الاخضر وشويه نتاع كفته وشويه نتاع طماطيس كيما تبغي ديري برك نتاع القوطي ولا تبغي ديري نتاع الحب، وتخليها هكا شويه فيها مايها هكا شويه كيما راكي تشوفي هنايا باش الفطره تاعنا ما تجيناش ناشفه. هنا تخليها تبرد تماما وتكوني وجدتي الحشو هو الاول باش يبرد لك، باش كي توجدي العجينه تخدمي مباشره ديك العجينه ما تسحقش انها تخمر. انا غادي نقطع العجينه ونعاود نولي معاكم. هنايا شيرات راني وزنت العجينه، انا بغيت نوزنها وكل واحد كيما يبغي. هنا الكبيره درت فيها 100 غرام والصغيره درت فيها 50. نحلو الكبيره نحلوها ونديرو فيها الحشو مع الفرماج، ونحلو هذه ونحطوها فوقها ونقعدو نبلعو في الحواشي. بغيتي تبلعيها كيما راها، تبغي تدهنيها في الحواشي بالماء قاعده تبلعي. انا غادي نبدا ونوريكم كيفاش غادي نخدمها. شوفوا هنايا الاولى كيفاش حليتها، هذه الكبيره اللي فيها 100 غرام وهذه الصغيره اللي فيها 50 غرام. راح يكون الحشو في هذه التحتانيه ونديروا لها الفرماج، ومن بعد نعاودوا نطبقوا نحطوا هذه هكا كما هكا، ونعاودوا نردوا هادو الجناب هكا ونبلعوها ونزيروا عليها مليح. هنايا انا بالك نزيد نحل هذه نرققها، لازم العجينه تكون رقيقه بزاف باش الفطيره ما تجيناش غليظه. انا هنايا تبان لي هذه غادي نزيد نحلها، نزيد نرققها شويه، تبان لي هنا شويه غليظه، تبان لي شويه غليظه. انا غادي نزيد نحلها وندير الحشو ونعاود نوريها لكم قبل ما نقفلها. هذا هو الحشو، ونزيد ندير عليها الفرماج. درت عليها الفرماج كما هكا. هنايا كيما كتشوفوا يعني حطيت الزوجه باش بعد ما درت لها الحشو نحط هذه الصغيره عليها كيما هكا، ونبدا نبلع هكا، نبلع ونضغط ونزير عليها. هنايا انا تبان لي بالك نزيد نقص شويه من هذه، حليتها بزاف، نقص هادو الجوايه اللي راهم فيهم بزاف ونبلعها. وكي نبلعها ندير الطاجين يكون درته ديجا يحمى قبل ما نحط
هاد الفطيره عليها، بغيتي ديريها في المقله ولا ديريها في الطاجين، قبل ما نحطها ندهن الحيه اللي راكي غادي طيبي فيها طاوه ولا طاجين، ندهنها بالدهان ولا المارغرين، ومن بعد كي نعاود نقلبها نعاود ندهنها باش تعطينا هذيك التحميره اللي تكون كشغل شويه مزيته شويه كيما هكا، ما تجيش قاصحه وقاطبه ويابسه. شوفوا كيفاش غادي نقعد نبلح فيها كيما هكا. ديروها في حاجه كيما هكا وباش تعاونكم في باش تقلبوها في الطاجين ولا في المقله. انا غادي نساويها ونوريكم كيفاش غادي تطيب وتخرج لنا ان شاء الله شابه. هنايا راح ندير شويه تاع المارغرين في الطاجين، عاده نحط عليها النار تكون شويه ناقصه، عاده نحط عليها هذيك الحبه اللي خدمناها. فوالا هنايا حطيناها، خليها تحكم روحها غير شويه ونبدا ندور فيها ونضغط على هادو الحواشي باش يطيبون. شيرات انا نكمل ومن بعد نعاود نولي معكم. ما تنسوش قد ما تبدا تقدا بروحها ندهنوا هذه لا سيرفاس هذه، نعاودوا ندهنوها ونعاودوا نقلبوها حتى اللي طيب لنا. انا نكمل ونعاود نولي معكم نشوفوها مع التالي. شيرات هذا هو الفطائر اللي درناهم. شوفوا هنايا الجهه تاع التبليع اللي كنا درناها، وهذه الجهه تاع الفوقانيه اللي بلها. انا هادوك 4 كيسان خرجت لي هادو 5 خبزات بهذا الحجم، ما همش كبار بزاف صغار، وتكون هذه حاجه خفيفه اللي تسلكك بالخاكيت بحال لك في فطور ولا في العشاء. زيدي لها معها ليموناد وانتي فريتيها، ان شاء الله تعجبكم وتجربوا الوصفه.